السلام عليكم، معكم مازال حمدو شي فيديو جديد. اول مره كتشاهد القناه ما تنساش انك تابونا وتفعل الجرس كيبقى يوصلك جديد. الفيديو ديال اليوم غادي يكون زوين بزاف، غادي نهضروا فيه واش بصح الصفر ديال البيض كيشكل خطر عليك الا خديتيه، وشنو هو احسن اختيار، واش انك تاخذ الصفر راسو اولا تاخذ البيض راسو باش تستافد، وشنو هو الاختيار يعني الصحيح ملي تبغي تمشي في واحد المرحله التنشيف اللي باغي تخسر فيها الكرش وتحرق فيها الدهون، وشنو هو الاختيار الصحيح ملي تكون باغي تمشي لواحد المرحله التضخيم اللي يكون فيها واحد الربح عضلي. غتلقى تفسير اللي واعر بزاف، معلومات اللي جديده، وغتلقى حتى معلومه على البيض اللي غادي تكون ما كنتيش عارفها غالبا، واللي غتخليك تفهم واحد الحاجه مهمه في الاختيار ديالك البروتين اللي غتاخذ في النهار ديالك. الفيديو اللي غادي يكون زوين بزاف، بيان سور عجبك ما تنساش انك تلايك وتبارطاجي، خذ كابتور ديكرون حطها في ستوري ديالك انستغرام طاقيني ان شاء الله. الا شفتها غنعاود نطاقيك. عندي تحياتي الخالصه لكم، السلام عليكم. اول حاجه غادي نبداو بها وهو ديك المعلومه انه الصفر ديال البيض خطر على الجسم، وغادي نبقاو غادي بشرح على مرحله التضخيم والتنشيف شنو تستعمل، وفي الاخر نشرحوا يعني المقارنه ديال البروتين ديال البيض مع بروتينات اخرى وشنو هي الحاجه اللي فيه واعره بزاف. اول حاجه نهضروا عليها وهي الكوليسترول، لان الاغلبيه كيقول لك المساله الخايبه. خاصك تعرف ان الجسم كينتج تقريبا يعني 3 غرام ديال الكوليسترول يعني في اليوم. انت لما كتاخذ واحد المصدر ديال الكوليسترول الاجنبي، يعني ملي كتجيب واحد المصدر ديال الكوليسترول من التغذيه ديالك، فهذيك القيمه المضافه اللي غتجيبها انت يعني من التغذيه ديالك غادي تم يعني عدم الانتاج ديالها من الجسم. مثال بسيط، يعني مثلا حنا خدينا واحد الشيء للتبسيط، خدينا 1 غرام ديال الكوليسترول، فالجسم غادي يقوم بالانتاج ديال 2 غرام. خدينا 2 غرام ديال الكوليسترول، الجسم غادي يقوم بالانتاج ديال 1 غرام، يعني بهذا المعيار هذا. مع العلم ان الكوليسترول يعني فيه الجانب اللي كيقول لك الضار اللي هو ال دي ال، والمفيد اللي هو الاتش دي ال، ففي الصفر البيض كاين 3 اتش دي ال مفيد لكل ال دي ال اللي ضار. وباش توصل انه تاخذ نسبه الكوليسترول اللي كينتجها الجسم في اليوم خاصك تقريبا 14 بيضه، وكنظنش ان شي واحد غادي ياكل 14 بيضه. يعني باش توصل للحاجيات ديالك اللي كينتجها الجسم خاصك 14 بيضه، وانت ما توصلش بيان سور 14 بيضه. لذلك الصفر البيض كيحتوي على الكوليسترول اللي غادي يكون مهم للجسم ديالك. الكوليسترول ما غادي يدير لك حتى مشكل الا كنتي كتعتمد واحد النسبه معينه صفر البيض، على بالعكس يعني غادي يكون واحد المصدر مفيد للجسم ديالك، وغادي يكون داخل في الانتاج، يعني يكون الطرح ديالو من الانتاج اليومي اللي كينتج الجسم ديالك. اضافه ان الكوليسترول كيدخل في البناء ديال الهرمونات العديده، منها الكورتيزول، منها الاستروجين، ومنها التستوستيرون اللي هو الهرمون البناء ديال عند الذكر. لان الكوليسترول كيتم الاستعمال ديالو في الخصيه وانتاج التستوستيرون عبر مراحل سبق لي شرحتها في واحد الفيديو واحد اخر. يعني الكوليسترول غادي يكون مفيد ليك بيان سور. نتايا في حالات كنتي غادي تاخذ يعني الصفر، يعني كنت غتستعمل الصفر، فواحد 2 صفر او 3 في النهار غادي يكونوا جد كافيين. بالنسبه للناس اللي كيكونوا مرض بالسكري فكتكون واحد النصيحه انهم غالبا ما يفوتوش حتى صفر واحد في النهار او يتجنبوه بالنسبه للمرض بالسكري. ما حنا كنهضروا بصفه عامه الناس اللي ما عندهم حتى مشكل في الجسم ديالو. اي واحد عنده مرض مزمن او عنده مشكل فاستشاره طبيه تكون دائما هي عندها الاولويه. حنا دابا كنهضروا بالنسبه للانسان ما عنده حتى مشكل. يعني الحاجه الاولى في الصفر البيض هي هذه، انه في واحد الكوليسترول اللي غادي يكون مفيد ليك، وما غاديش يكون فيه اذى لما كاين حتى بحث كيثبت انه كاين واحد الاذى ديال الجسم من الكوليسترول اللي كيكون في الصفر ديال البيض. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه وهي الفيتامينات اللي كتكون في الصفر ديال البيض هي الا دي والاو والكا، وهذه كتطلب يعني واحد المحيط دهني، لان هذه فيتامينات دهنيه، لان كاين فيتامينات اللي كيتم التحلل ديالها في المياه اللي هي كاع الفيتامينات من غير هذه، وكاين فيتامينات اللي كيطلب التحلل ديالها الدهون اللي هي الادي او الكاو. بما ان الصفر يعني وسط دهني فتم لما الاستهلاك ديال الصفر يعني كتستافد من هذه الفيتامينات، لان هي اصلا في واحد الوسط دهني اللي كيقبل التحلل ديالها. وهذا للتبسيط. وهذه الفيتامينات او دو او الكا جد مفيده بالنسبه للجسم ديالك، وسبق لي يعني شرحت في فيديوهات يعني بعض من الفوائد ديالها، ومازال ان شاء الله يكونوا فيديوهات خاصه. اليوم حنا كنحاولوا نخليو الفيديو يعني مختصر فنعطيو فيه غير المعلومات اللي مهمه. غادي نجيو لثالث حاجه اللي مهمه واللي غتلقاها في الصفر البيض، وانا اللي بالنسبه لي كتشكل واحد لافونتاج اللي كبير، وهو الكولين. الكولين هو عباره على واحد الماده اللي غتساعد يعني في المحاربه ديال الدهون الكبديه. والدهون الكبديه راه كتؤدي لعده امراض. يعني الا بقيتي كدهون في الكبد غتبقى تلاحظ انه كاين واحد الزياده اصلا في الدهون الجسم ديالك في البطن، يعني غادي يكون عليها واحد الانعكاسات اللي تقدر تديك لواحد الامراض مزمنه. فلذلك التواجد ديال ماده بحال الكولين
هذه غتساعدك بزاف، يعني من ناحيه ديال رفع المحاربه ديال الدهون ورفع مستوى الحساسيه الانسولين في الجسم ديالك. هذه جوج عوامل جد مفيدين، خصوصا لشي واحد اللي باغي يحرق الدهون. وحنا نهضروا على الصفر البيض في المرحله ديال التنشيف، واش تقدر تستعمل ولا لا. يعني الكولين وكونسونطري، يعني كاين الكولين بواحد النسبه مهمه في الصفر البيض اكثر من بزاف د المواد الاخرى، اللي خاصك واحد الكميه كبيره باش يلاه توصل لهذيك الكميه ديال الكولين اللي كاينه في الصفر البيض، واللي هي ماده جد مهمه. وخاصك تعرف انه اون فوا انت كتبدا تطهر الكبد ديالك، فسبق لي درت موضوع على الكبد، اون فوا كطهر الكبد ديالك فكتحسن جميع العوامل في الجسم ديالك، منها الاستسقاء. بعض الناس اللي كيكون عندهم استسقاء، يعني تجمع المياه في الجهه الجوفيه ديال البطن، فبعض المرات كيكون السبب ديالها هو واحد الكبد اللي مصاب وما كتقدرش تقوم بالعمل ديالها على اكمل وجه. فاون فوا كتبدا تنقي الكبده ديالك كتلاحظ واحد الفرق كبير. بيان سور اضافه الى الكبريت السيلينيوم، وهادشي سبق لي شرحته في فيديو واحد اخر، الا بغيتي دخل الفيديو ديال تطهير الكبد وغتلقى الشرح كامل. مي الكولين غادي يكون ماده جد مساعده. رابع اهم حاجه هو انه اكبر كونسونطراسيون ديال اللوسين. اللوسين هو حمض اميني مفعل لتخليق البروتين في العضله ديالك، يعني كل ما كانت النسبه ديال اللوسين مرتفعه كل ما كتكون النسبه ديال التخليق ديال البروتين ديالك مرتفعه، لانه كياكتيفي واحد الحاجه اللي سميتها الامتور، سبق لي حتى شرحتها في واحد الفيديو باختصار. فكيكون لاكتيفاسيون ديال الامتور، كيكون واحد تخليق البروتين كل ما كان النسبه ديال اللوسين عاليه، ولكن خصوصا اللي كانت في اطعمه بشكل مباشر بحال لاوي الا مشيتي للاوي بصفه عامه، الواي واخا يكون يعني في الحليب ديال البقره غتلقى ان الكونسونطراسيون ديال البي سي ا منها الحمض الاميني اللوسين كيكون بشكل عالي. داكشي علاش الترقيم ديالو في البيولوجي كيكون عالي، لان نسبه البي سي ا مرتفعه بشكل طبيعي في البروتين ديالو. لذلك فالصفر البيض غتلقى فيه اعلى نسبه ديال اللوسين اللي هو حمض اميني جد مفعل، وانت غتشوف الفائده ديال هذا ارتفاع مستوى اللوسين في الصفر البيض في البقيه ديال الفيديو. حتى لحد هنا عطينا 4 الفوائد اللي اساسيه واللي تقدر انت تضيعها الا ما كليتيش الصفر ديال البيض. بالنسبه للبيض البيض اكيد كيحتوي على الحيز الاكبر ديال البروتين، يعني النسبه ديال البروتين اللي غتكون في البيض البيض كتكون اكبر، ولكن ما تنساش ان قلنا الكونسونطراسيون ديال اللوسين العاليه واللي غنشوفوا الفائده ديالو كاينه في الصفر البيض. يعني اكيد البيض البيض فيه نسبه ديال البروتين اعلى، فيه البوتاسيوم، فيه المغنيسيوم، يعني كل هذه عوامل جيده. ولكن المحيط اللي كيحتوي على اكبر يعني مواد اللي مهمه من الاملاح المعدنيه، منها الفيتامينات الى الفيتامين سي، لان الفيتامين سي ما كيكونش متواجد في البيض، ربما لان الطيور اصلا كتاخذو يعني غير من المحيط ديالها، ما عندهاش واحد التكوين ذاتي غالبا لفيتامين سي. فلذلك الصفر البيض هو اللي غتلقى فيه المجمل ديال المغذيات، سواء الاملاح المعدنيه، الفيتامينات، اولا بهذه المواد بحال اللي شرحنا ديال الكولين اللي غادي تساعدك بزاف. لذلك البيض مفيد، ولكن الا جيتي تقارنه مع الصفر البيض غتلقاو واحد الضعف في المغذيات. لذلك الصفر البيض جد اساسي. والمعلومه اللي مفيده هو انه ملي كتاخذ البيض يعني في المعدل البيولوجي في الامتصاص كيكون تقريبا 80، التنقيط ديالو 80. ملي كتاخذ الصفر البيض مع البيض كيكون 100%. خاصك تعرف علاش البروتين ديال البيض ملي كتاخذ الصفر البيض والبيض مجموعين كيكون جد مهم، وهو انه هو اكثر بروتين يعني اللي كتاخذه من الطبيعه اللي تقدر تاكله من نوع من انواع البروتينات اللي كناكلوا، اللحم، الدجاج، الحوت. البيض يعني الصفر والابيض هو اكثر بروتين قابل للتحول الى نسيج، يعني ملي كيدخل الجسم كتكون عنده اكثر بروتين، كتكون عنده قابليه للتحول نسيج. يقدر يكون اكيد نسيج عضلي، يقدر يكون نسيج واحد اخر، ولكن على الاقل عنده اكبر يعني احتمال انه يتحول نسيج. يعني ملي كتاخذ الصفر البيض والبيض البيض تكون كتريني مزيان وهذه، فعندك احتمال كبير انه ديك البروتينات اللي غادي تاخذ غتكون يعني الانقلاب ديالها، يعني الانعكاس ديالها يكون في البناء الانسجه، ومنها الانسجه العضليه ديالك. يعني التنقيط ديال الصفر البيض مع البيض ديال البيض جد عالي. دابا غادي نجيو، كاين الناس اللي كيقول لكم في المرحله ديال التنشيف ما نقدرش ناخذ صفر البيض، لان كنت درت واحد الفيديو قال لي لا مرحله التنشيف. شوف انت دائما عندك ان كالكول، انت ما غاديش تطلع البوديوم، يعني انت ماشي غادي تطلع عفوا انت ماشي غتطلع الستيج، ماشي غتطلع. حنا كنهضروا على انسان بصفه عامه ماشي غادي بهرمونات وعنده واحد المنافسه وهادو، ومع ذلك يقدر يكون صفر البيض. ما حنا كنهضروا على اغلبيه الناس تقدر تمشي للتنشيف، وانا مشيت للتنشيف وانا كناكل صفر البيض، وصلت للتنشيف اللي جد مهم وانا كناكل صفر البيض. غير هو يكون صفر البيض داك المحتوى الدهني ديالو داخل في الحساب ديالك، لان انت لما كتكون غادي في التنشيف راه ماشي معنى انك ما كتاكلش واحد المصدر ديال الدهون، غير هو غادي يكون داخل في الكالكول ديالك. بغيتي تجنبو راه غادي تجنب. شوف انت ملي كتاخذ الدهون واللي غتكون داخله في الحساب ديالك بحال الصفر ديال البيض،
شو شحال ديال المغذيات، شو شحال ديال الاملاح المعدنيه، شو شحال ديال الفوائد. الوغ علاش غادي نضيعها وانا قادر ندخلها ونديرها في الحساب ديالي؟ يعني لا باغي تمشي في التنشيف او تمشي يعني بصفه عامه في واحد لابيريود اللي باغي دير فيها واحد الحرق ديال الدهون، فراه ما كاين حتى اشكال انك تستعمل الصفر ديال البيض. بيان سور كنقولوا كنتي في واحد الحاله عاديه، الهدف ديالك كيكون عندك واحد جسم متناسق وتخسر دهون، غير شرط انه ديك الدهون اللي تكون في الصفر تكون داخله في الحساب ديالك في المرحله ديال التنشيف. بغيتي تجنبها تاخذ غير البيض ديال البيض ما كاين حتى مشكل، وتجيب دهون من جهه اخرى. مي كيف ما قلت لك انت بالصفر البيض كتقدر انك تربح بزاف، عكس انك تحيدو وتولي كتقلب على دوك المغذيات اللي فيه هو من جهه اخرى، وربما بواحد الاشياء اخرى اللي غتطلب منك واحد الكميات اللي كبيره. يعني هذا من العوامل المساعده. مي الا بغيتي تمشي بغير البيض فما كاين حتى اشكال. اما في المرحله ديال التدخين فغادي يكون يعني ما عندكش قيد، ما عندكش شرط، غادي يكون جد مناسب لك انك تعتمد على البيض، لانه اولا بسيط او ما غاليش بزاف، وغادي يمكنك من انك تستافد من هذه المغذيات كامله. لان كل ما كان واحد المصدر ديال التغذيه فيه هذه المغذيات، املاح معدنيه، فيتامينات وبروتين، كيكون دونس، كل ما كيكون مفيد للجسم ديالك وكيكون مفيد للاستفاده. وكذلك الصفر البيض يعني حتى الاحتواء ديالو على الكالسيوم غادي يساعدك بزاف. يعني شوف شحال من حاجه غادي تضيعها فقط لانك انت ما بغيتش دير واحد الحساب ديال الصفر البيض في الدهون ديالك في المرحله ديال التنشيف. دابا نجيو لواحد الحاجه اللي مهمه هنا، راه كنهضروا غالبا على البيض. الا خديتي البيض البلدي، علاش شنو هو الفرق ما بين البيض البلدي والرومي؟ ملي غتمشي للبلدي او لا حتى الحوت اللي كيكون مثلا في المراعي والحوت اللي كيكون في البحر، اي حاجه اللي بيو بلديه مقارنه مع حاجه اللي كتكون هي غالبا ماشي بلديه، بحال دابا ما بين البيض الرومي والبيض البلدي غتلقى غالبا نفس النسبه ديال البروتين. يعني الا لقيتي هنا 6 غرام غالبا تلقى 6 غرام، 8 غرام 8 غرام، يعني ما كاينش الفرق في البروتين. ولكن في المغذيات فالفرق كبير بزاف. يعني من ناحيه الاملاح المعدنيه، من ناحيه الفيتامينات، غادي تلقى الفرق رهيب. ما يمكنش انك تقارن يعني البيض البلدي مع البيض الرومي. تقدر تقارن في البروتين، يعني الا همك انت غير البروتين انه يكون عندك واحد المصدر ديال البروتين تقدر تعتمد، ما كاينش حتى مشكل. مي الا همك انك تستافد من داك البيض من هذه الفوائد كامله اللي قلنا، فراه ما غاديش تلقى هذه المغذيات وما غاديش تلقاهم بهذا الحجم هذا بحال اللي شرحناهم حنايا بحال في البيض البلدي. يعني البيض البلدي هو اللي يكون فيه هذا الاحتواء كامل. اما البيض الرومي غير يقدر يكون فيه نسبه البروتين، غتكون فيه واحد المغذيات، ولكن راه ما غاديش تكون بالتركيز وما غتكونش بنفس النسبه اللي غتكون في البيض البلدي. وهذا راجع للعوامل يعني المواد اللي كتعطاو. هادشي راه شرحته فيديو واحد اخر على الحوت، وغادي مازال غيكون ان شاء الله شرح في الفيديو اللي غادي يكون على الحليب، غادي يكون شرح اللي واضح بزاف. اليوم حاولنا نعطيو غير تلخيص شنو كاين في الصفر البيض، شنو كاين في البيض وعلاش. بيان سور انت الا بغيتي تاخذ دابا باش ما ننساش المعلومه، الا بغيتي تاخذ دابا 5 البيضات مثلا غتاكلهم في النهار ديالك، ماشي ضروري كنقول لك انك تاخذ 5 ديال الصفر، تقدر انك تمشي بجوج صفر، تقدر تمشي ب3 حتى 4 في النهار، غادي يكون جد كافي. كنقول لك الا ما عندك حتى مرض، الا ما عندكش حساسيه من الالبومين اللي هو البروتين اللي كيكون في البيض، يعني الا ما عندك حتى حساسيه، حنا كنهضروا هنا واحد الانسان ما عنده حتى مشكل او لا حساسيه او لا مرض مزمن او لا اي حساسيه مثلا من الالبومين ولا اي ماده في البيض، يعني ما عندك حتى مشكل، هنا تقدر تمشي بواحد صفر، جوج، 3 حتى 4. ولكن الا خديتي مثلا 5 البيضات في النهار بجوج صفر غادي يكون جد كافي. كيف ما قلنا الكوليسترول غتقدر تلقاه في مواد اخرى واصلا الجسم كيكونوا، يعني ما كاين حتى مشكل. اليوم حاولنا نوضحوا المعلومات كامله. بيان سور لا غابت عليا شي حاجه او لا ما ذكرتهاش خلوها لي في لي كومونتير نزيدوا نهضروا عليها. اليوم انا كنعطي غير بتلخيص. بيان سور حتى الماده العلميه كنقول راه جد مبسطه، كتكون اشياء بعض المرات اكثر تعقيدا، مي باش جميع الناس يقدروا يفهموا ما يكون حتى مشكل فكنحاولوا نبسطوا المساله الى ابعد مدى. اليوم حاولت نوضح لك انه تقدر تستعملوا في التنشيف، تقدر تستعملوا في التدخين، وانك ما خاصكش تخلى على الصفر البيض لانه جد مهم، كتضيع بزاف المكونات. غير شرط يكون مثلا بواحد الكميه اللي محدوده بحال اللي قلنا حنا دابا. وانت بيان سور عندك جميع الامكانيات انك تزيد تقلب وتزيد توعى. ولا عندك اي سؤال خليه ان شاء الله في الكومونتير، ولا اي موضوع بغيتي نهضر عليه ان شاء الله نزيدوا نديروا بحوث اخرى ونهضروا فيه، ما كاين حتى مشكل. المهم حاولت نقرب لكم معلومه. تحياتي الخالصه لكم، السلام عليكم.